يا ولا اللي معايا حيه ده، انت متابعني هنا بقى. انت عارف ايميلي؟ انت كده حد عارفني صح؟ وتعال معايا دغري، عد لغاية 5. ما قلتش انت مين هحذره. وانت بتكلمي الهام؟ وانت كنت عندي الهام من ايه؟ قول انت مين عشان 5 هحضر. بالخامس تلاتة ونص. لا انت لسه والله. اسامة مين؟ ما انا معرفكش. هزة اوي. لا لا برضو. تغني مارت اللايف منور يا باشا. اخبارك؟ طمنا عليك. عايزة اسد بمناسبة رجوعي. هاخد اسد. لا يابا خلي لك البوس ورحمة ابويا. ما اخد الا اسد. عيب عليك يا اسطى. مش هاخد الا اسد بامان.